علاش قررنا نركزوا في التوصيل. رحب بيا خويا، رحب بيا خويا. هاد ال commentaire هذا خصني ضروري نقرا. انا كازا فين كاين بغيت نتقدر. رحب بيا خويا وجبة سميتي الياس. تحياتي خويا الياس، مرحبا بك اخويا. عندي اكادير حي البطوار قريبه لكل شيء. اييه حي البطوار فين بلاصة بوتشاكات ولا جيت الكيران ولا جيت المحطة يا ربي بن سليمان. الناس ديال بن سليمان تا هما كاينين هنايا. دابا ان شاء الله الا حليتو في شي بلاصة في كازا livraison او بلايص في كازا، كازا كاملة. لا جي ان شاء الله الا حلينا في كازا غندير لكم التوصيل لكازا كاملة، كلشي، الرحمة، الولفه، حي حساني، المدينة، حي مولاي رشيد، سباته، سيروكات، النواحي، السبيت، تيط مليل، داكشي كله غنديرو فيه livraison ان شاء الله. الله يرحم. داكشي علاش مبغيناش دابا نهبطو دابا لكازا، حيت خاصك تهبط لكازا، خاصك تحكمها في كازا، فهمتي. الله يرحم الوالدين، الله يوسع عليكم هذا ال projet في العالم كامل ان شاء الله. اخويا الله يحفظك اخويا، والدينا ووالديك انت اخويا، الله يعطيك كل ما تمنيتي. اجي تطوان ان شاء الله اخويا، نجيو تطوان. خويا راك غبرتي على حي السلام ناجي، واخويا والله ما كرهنا نجيو. راه كما كتشوفوا دابا راه واخا انا غابر عليكم في وجبة، راه عندي حوايج اخرين كنديرو، راه كنتبع les commandes ديالكم، كنشوفوا المشاكل اللي كاينين كنعاودو نحلوهم. راه بزاف ديال الحوايج. انا ما كرهتش نبقى في حي السلام، اللي جا نسلم عليه واللي جا نضحك معاه اللي جا نخلق معاه، ما كرهناش الاخوان. اكادير البطوار كاينه في ال centre. اي مرحبا، الله يرحم الوالدين. سطات حي السلام، سطات هي في حي السلام. اي ان شاء الله انا ما كرهتش كاع المدن يكون فيهم حي السلام، باش اي مدينة جينا لها نحلو في حي السلام. واش عندك فرع في الرباط؟ الرباط زعما لا مازال، ولكن ان شاء الله غادي نحل لكم في الرباط. تطوان حي خندق الزربوح. مرحبا خويا محمد، مرحبا. خريبكه حتى الناس ديال خريبكه كاينين هنا، تبارك الله. الله يسهل عليك اخويا الزين، الله يحفظك اخويا باندا، الله يعطيك الخير. درب نوبيل، زليخة، ناجي ان شاء الله. درب نوبيل، اش فين جات درب نوبيل؟ انا ما عرفناش. خريبكه واش عندك فرع في سلا؟ لا مازال الاخوان. خريبكه، تماره ديال صدمتوني الاخوان والله تصدمتوني بالله. هاد المدن هادو كاملين تبارك الله، هاد الناس كاملين شوية عند الوجبة. حنا كيتسحب لينا الناس ديال اسيا هما اللي كاينين، الناس ديال كازا بزاف، ساعة كاع المدن كاينين. واش عندك في الرباط؟ خريبكه، مهدي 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 مهدي، خريبكه كاين في كازا خويا. واخا تحل محل امين اكادير ان شاء الله، علاش لا نحلوه اخويا في اكادير. شكون اللي جاب الفكرة ديال الدجاج والتغمير والفريج؟ اخويا جابهم ماليها كنا جالسين طاحت علينا صراحة. افضل وجبة في العالم اجي لتطوان ان شاء الله، نجيو اخويا تطوان باش خويا. تماره واش كاين فيها شي فرع؟ تماره ان شاء الله خويا. الناس ديال تماره، الناس ديال تماره كيسولونا بزاف واش غتجيو عندنا، ان شاء الله دابا نجيو عندكم. كازا شكون اللي جاب الفكرة؟ الله يسهل عليك اخويا. واش عندك فرع في الرباط؟ لا مازال، حنا عندنا غير في اسفي. بغيت pack 99 من الرباط؟ لا مازال ما كاينش في الرباط. التوصيل دابا حاليا كاين غير في مدينة اسفي. خويا الله يسهل عليك، واش عندك فيها؟ واش عندك فيها؟ شنو هي كدوي على المدينة تماره؟ لا مازال، حنا كاين غير في اسفي. فيا الجوع اخويا، صايب شي طاكوس ليا. مرحبا خويا، نلونسي لك دابا شي طاكوس، قول لي البلاصة. دابا الاخوان انا déjà بغيت نكتب لكم هنا النمرة باش اللي باغي يكوموندي في مدينة اسفي يكوموندي من هنايا. الاخوان شكون فيكم اللي عارف النمرة ديالنا يكتبها لنا في les commentaires. ها هي النمرة، ها هي النمرة ديال الوجبة، ديال وجبة الى بغيتي تكوموندي. عندكم برجر؟ لا مازال ما درناش البرجر، ولكن نديروه ان شاء الله، ضروري نديرو، ضروري نديرو البرجر الاخوان، ندير لكم كلشي. الاخوان اللي حافظ النمرة ديال الوجبة، اللي حافظ ماشي حافظ زعما عنده النمرة ديال الوجبة، يكتبها لينا هنا في.